عليكم حبابنا الزوينين، جينا عند خويا عمر اليوم مول الشيلان، راه جايب شي جديد. قالنا صونالنا، احنا جايين عند خويا عمر. السلام عليكم. امين، احنا السلعة يلاه جات. وقلنا واش كاين شي جديد؟ قلتي لي راه في التليفون كاين جديد. هذا جبنا لهم عاوتاني هذا ال bonnet ديال الكاسكيطه. اخي قرب قرب وريهم، شوف شوف تبارك الله السلعة كي دايرة، هذه يلاه جات، شوف. هاي تلوينه باقا بكارطون. هذا bonnet ديال الكاسكيطه في ثمن زوين، هذا والله ما تلقاه. اجي اخو ندخل عشان نوريهم. شوف تبارك الله هذاك الشيء، ها ديال الامارات، السلعة موجودة، السلعة يلاه جات عاوتاني. هذه lycra بال bonnet. lycra بال bonnet. وريهم وريهم المونيكات الشورتيوات. شوف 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 السلعة ديال الامارات المليح، شوف تبارك الله حرير، السلعة موجودة. اجي وريهم، ها هو السي الحسن، شوف السلعة ديال المراة. تعبان. شوف تبارك الله، شوف السلعة موجودة الحمد لله. اللي بغى شي حاجة راه نقول لكم الثمن في الاخر، هضر معنا في الواتساب، راني حيد كلشي كاع الموديل كاع الزواقه. شوف السلعة كي دايرة، داوي على راسها. شوف تبارك الله زيد اخويا، شوف شوف الجديد، شوف شوف تبارك الله ال dégradé هذه ديال الامارات، السلعة هذه اللي كانت dégradé الشيخ، هادو فاس وفا العقيق، السلعة موجودة. مرحبا بكم في دار شال والفولار، السلعة موجودة الحمد لله واثمنه جد مناسبة. شو اللي كرا كي دايرة؟ دخلنا المحل داخل نشوف اخويا عمر. السلعة تتصفى يزيد اخويا. شوف شوف تبارك الله فاندي عاوتاني كريب مزوق ديال الثاني. شوف شوف السلعة كي دايرة تبارك الله. زيد اخويا، زيد زيد، ها هو الكريب على الاشكال والانواع. شوف هذا ديال الحرير، هذا حرير مزوق. شوف اللون، اجي اخويا شوف شوف تبارك الله السلعة باقا mix. ها السلعة ديال الامارات، ها يلاه جات. ها شوف تبارك الله، شوف السلعة، شوف كاينه هذه الهولندية بالعقيق. الامارات سي عمر. مرحبا، شوف تبارك الله العقيق، هذه الهولندية ديال العقيق. شوف السلعة، شوف السلعة تبارك الله ديال الامارات راه موجودة وموجودة تبارك الله. شي حاجة تسطي اخوتي. الامارات. هاي شوف السلعة تبارك الله، هاي الكشخه، كاين الكشخه الرخيصة، السلعة موجودة. شوف تبارك الله، شوف ديال خوتي راه تنقول جيت نجي عند خويا عمر الكراج على راه هو معروف بالجديد. هذا الشهر وصلنا عليه وجبنا له فولار ديال فلسطين، هادشي اللي بقى فيه وفي ثمن زوين. وراه الكريب ديال مصر، ها هو الكريب ديال مصر، شي حاجة تزعزع الراس. هذا هو هذا الفولار، هادشي اللي بقى فيه الشيء، راه السلعة تبارك الله راه ما بقاتش. شي حاجة الخيال تيجيب لكم عمر، شي حاجة تزعزع. هاي الهولندية، الشهر ديال الهولندية راه جا تا هو. كاين هاد الشهر العجيب lycra بالعقيق. هادي الكويتية هادي، وريهم التيكيت اخويا باش يعرفوه. هذا راه الكويتية، هذا راه تيبيعوها في قيصرية 180 درهم، حنا راه تجي وتعرف الثمن ديالها، شي ثمن قل من داك الثمن ان شاء الله. شو السلعة كي دايرة، شوف راه السلعة الحمد لله راه هذا راه عالم شال الفولار وفيها اللوان واعرين. هادشي اللي بقى فيها تا هي، بقات فيها شي باكية تما. السلعة موجودة الحمد لله. اجي اخو هاد ال dégradé راه جبناه ليكم، ال crêpe dégradé الملوع بال dégradé، شي حاجة الخيال. شي ها اللوان ديالو، يلاه جبنا هاد السلعة وجبنا لكم عاوتاني lycra ديال الشبكة، الشبكة المشبكه. ها هي شوف تبارك الله كي دايرة هادي lycra ديال الشبكة. هادي ريحانة راه معروفة، ريحانة سميت ريحانة راه معروفة. ما تزمت راس واش خنق راس، تتخلى على راس. الحمد لله راه السلعة موجودة. هادي الكشخه الرخيصة، هادي راه 16 درهم. هادي الناس اللي بغات تبيع ال réclame رخا، شوف كي دايرة تبارك الله. دوتشي، هادي دوتشي، غوتشي غوتشي. ها هو الكريب المزوق. انا عاوتاني على المزوق. احتراماتي سي عمر. مرحبا. السلام عليكم، راه السيد client ديالنا. نتقدم عندكم ديما كنسول كي داير سي عمر؟ الله يحفظك يا لاباس سي عليك؟ رضوان. زعما كاين شي جديد عندكم؟ وراه كاين الخير، كاين فين هو الخير، كاين الخير؟ الخير، الحمد لله يا سي. الله يرضي عليك اوليدي، والله الله يرضي عليك، الله ينور هذاك الشيء هذاك المليح تبارك الله. هاي عاد جيب لهم الكشخه ديال نص نص. غنشوف. هاي. وريني نشوف. راسي عمر، راسي عمر. هذا السي رضوان هذا. الله يبارك. هذا راه client تيجي عندنا من زاكور هاد client هذا. هذه لا الكاس. هما ديال المحمدية يقول لي. هذا محمدي. حيت كيشوفني صحراوي دابا كيقول لك من زاكوره. شوف شوف تبارك الله، شوف سي امين. هذه زينه، هذه غندي من هذه. مرحبا. هذه غندي ثمن ندي فيها منها. زوين، الله الله يرضي يجزاك عليك ثمن اخويا، واعر. الله يرضي عليك. هاد الدري راه معروف محمدي هذا، راه الله تيبيع يرضي الشال عليك، والفولار. الله يحفظك اخويا. خاصك شي حاجة راه مرحبا. المهم تحياتي نزيل المحمدي. الله يرضي عليك. طنجه للقويره. وفين اخويا؟ بخير هاني، الصحة مزيان. نشوفوا السي هذا راه امين. جا عندنا في الصباح وتقدى عندنا السلعه، واللي خاصها شي حاجة راه مرحبا به، وكاين لاميات ديال المناسبه. هاي كاين لامي ديال المناسبات، كاين السلعه، ها الحمد لله. هاي وتحياتي لكم، وتسنوني الفيديو الجاي، ما كاين الجديد. وما كاينه الكشخه والمليح ان شاء الله، وتهلا وديروا abonner و j'aime. تعاونوا مع عباد الله، كلشي يتعاون مع شي تنعدموا شي. تحياتي.